السلام عليكم. خصني نقول لك اختي، قول لي عييت ما نحفظ في الخنسيته. Good morning، شنو اخر؟ صباح، عرفتي قاموني قال صباح الخير، شنو هي؟ ما عرفتش. هذيك عرفتي ما بغيتش تحفظ لي هذيك ديال صباح الخير. اهلا وسهلا، كيف دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بصحتكم اختي التفويجه. قلتوا لي اختي نعاود نقولها في الكومونتيرات ديالكم كاملين، احسن وحده قدمت المحتوى ديال السفر. اختي دعي معايا، دعي معايا نبقى نمشي لك المالديف ونمشي لك للشينوا، مش عرفتي شنو. Günaydın، كمل günaydın. عرفتي شنو؟ صافي مونيا سكت علينا هذيك المراة. عرفتي شنو البنات؟ بعدا هنا مشيت لواحد المول، عرضت عليا واحد المتتبعه ديالي، الله يحفظها وينجيها والله يكبر بها، ساكنة نيت هنا في تركيا. عرضت عليا باش ندير واحد القهوة ودرنا وتسالينا وتقهوينا وصافي تفارقنا، وجيت لهنا للمول باش نمشي لهذه ال gratis على ود لبنى بنت خالتي. عطاتني شي فلوس باش نتقدى، لا بغات بيجاما وبغات الصويك وبغات المكياج. المهم خديت، الا بغيتوني نشارك معكم المشتريات ديال gratis قولوها ليا. صافي اختي، ومن بعد اختي جانا الجوع ومشينا تغدينا اختي في واحد ال restaurant، واحد ال plat يا سلام وشحال بنين وشحال بنين وشحال بنين. عرفتي انا راه كنحماق على الشوا، ولكن اختي هذا واحد النكهة، اول مرة كنعرف بان الكباب بوحدو والكفته بوحدها. انا كنسمع المصريين تيقولوها ولكن ما تنفهمش، كيجيني بحال الكفتة غير مليحة ومشويه، الكباب بالفلفله والسودانيه الحارة، بالفلفله الالوان فهمتوا، والسودانيه الحارة ومشرمله مزيان، عرفتوا حارة ومشويه، هذا هو الفرق. رجع لموضوعنا الاول، قلت لكم ما عقلتش شنو كنت كنقول في الاول. المهم قلت لي احسن وحده كت والله ما كنعيق عليكم وحق الله العلي العظيم. في راسكم شحال من واحد تيجي يسولني كيسحبي انا تركيه، يلا اختي الضحكي ليا نبلوكيك دابا. شحال من واحد تيهضر معايا تيجي عندي تيقول لي بالتركيه، سحب له انا تركيه. اختي واش كنشبه التركيين؟ اختي ما نعرف. انا تنتغلط يوم تندخل الا ملي تيكون معايا منير، منير باين عربي من البعيد. لا ما العربي يحصل لك الشرف تكون عربي، يحصل لنا الشرف نكونوا عربيين. عرفتوا منير تيشوفوا تيعرفوه شاوي. اليوم يقتلني يا البنات، ها البنات ما كاينش اللي يفكني. شوفوا ملي تنكون بوحدي مثلا منير يمشي يقطع شي يعمر la carte ولا شي حاجة، تيجيو عندي يهضروا معايا بالتركيه سبحان الله. ايوا اختي اللي زين زين وخيهم من اثنين اثنين كتقول لي ماما. ايوا اختي من بعد ما تغدينا، شوفوا بزاف اللي كتسولوني فاطمة الزهراء اللحسه اللحسه اللحسه، كنخافوا منها. انت اختي انا درت لك فيديو من وسط laboratoire اللي كيتصاوب، نتحداكم تلقاو شي لحسة بهذا المذاق والتعليكه. عرفتوا المذاق ديالو واعر، مواد طبيعية مصادق عليها بالتحاليل ديالها في laboratoire، توصلك حتى لباب الدار تغلطك غلط صحي. انا راه ما جبتهاش معايا حيت ممنوع في المطار، ممنوع اختي تطلع معايا في الطيارة. يعني شوفوا واش بات عليكم عياقه في هذا الفيديو. اختي تقبلينا اختي، عزيزه عليك وتقبلينا اختي. المهم ممنوع تطلع، ولكن اختي راه توحشت المذاق ديالها وكتفتح لي اختي الشهية، كنبقى ناكل في راسكم هنا. كنبقاو ندوقو كل مرة كتلقاونا كناكلو انا ومنير بحال انا كنتوحم. او في راسكم واحد الحاجة، انا دائما في ولادي ملي كنكون كنتوحم حتى منير كيتوحم معايا. انا كنتوحم على الحاجة كيجيب منها جوج، تيقول لي انت تاكلي وانا نشوف فيك. شحال من حاجة عرفتو، حب رشاد بالبيض ملي تنفس كيطيب الراس ويطيب لي ويطيب الراس. ويلي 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 ما عرفت مالي جاتني الهستيريا ديال الضحك. تياكل معايا البنات حب رشاد كلشي، البيض بلدي ملي كنت كنتوحم. المهم خليت الموضوع. شوفي احسن لحسة تاخديها ديال ريهام، احسن لحسة النقا مصادق عليها بالتحاليل ديالها، البنه التعليكه تغلطك بطريقة صحية. تبارك الله وصل عندي كتفتح لك الشهية ما شاء الله، توصلك حتى لباب الدار. شوفي لي اختي النقا وشوفي كلشي معقم، كلشي لحقو طريقو. جميع المعلومات في اول تعليق. جينا لواحد السوق هنا سميتو سوق المصريين. بكري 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 كانوا الناس ديال مصر في اسطنبول كانوا كيبيعوا السلعة ديالهم. شو كيدير من هنا داخله مونيا؟ نمشيو من هنا ولا نمشيو من هنا؟ من تما ورجع لنا. دابا يا غادي ندورو من هذا السوق هذا فيما نبعد لكم. هذا في عهد العثمانيين كانوا المصريين هنايا، نعم كانوا كيبيعوا عندهم هنايا داكشي ديالهم، وحنا نجيو نشوفوا هذا السوق، ندخلوا نكتشفوه كاملين ان شاء الله يا ربي. شوف اختي السوق عامر ومنظم والروايح فيهم تيسطيو، عرفتي الاعشاب شي حاجات اللي ما طيحش لك على عقلك. هانت هذا الكركاع بالماء ديال العنب، هذا بالخيط. هانت. صوري داك المحل. ما بقاتش يشوف. صوري. شو كي دايرين ما وهادشي كيحمق. المهم عامر. سمعنا عرفتي وحق الله العظيم بغيتكم تحسوا معايا هاد الاحساس، حيت واخا الفيديو ما غيفهموش ليكم، ولكن انا نهضر معكم بصوتي. عرفتي احساس زوين، عامر الدنيا وداكشي منظم اللي طاح لك على عقلك كاين اللي بغيتي. والمهم اختي انت معايا. اجي منير، انا طحت على وين فين راجلي تلف عليا، اجي نحماق تلف ناري ما تعرف حتى حاجة، لا لغة لا مازال هو كيقشبل شوية شوية l'anglais شوية اسبانيوليه شوية français. المهم هو تيسلك راسه. قلت لكم اجي منير، حنا طحنا على داكشي اللي بغينا واقيلا. راه هما الفوق. نعم. انا نشوف. المهم هاد السوق، سوق قداش كبير وفيه المسافات. شوف بريدات كيعجبو، ولكن ما ناخذش المهم، غير خليني نشوف. واحد فوق واحد. 1150 ليرة. غالي. 1150 ليرة. 150. ماشي 150، 150 انا ناخذ ليا والجيران. ساعدك مدام بالسومه. لا نشوف. يلا. الحوايج. يا سلام، عجبني هذا. ناري نموت على هاد السواق وهاد الشيء هذا تيعجبني. المهم اختي، لا منير هذا ماشي حوايج، هذا السماطي. ها يلا نمشي. حنا غاديين ونبقاو غاديين كنخيطوا. البلاصة اللي عامرة هي اللي خصني ندخل فيها، خصني نتخالط مع الشينوا مع الانجليز مع روما مع داكشي، خصني نتخالط باش نحس بداك التخالط. فهمتي كيفاش؟ ما فهمتينيش انا براسي، ما فهمتش راسي. المهم الحمد لله. شوفوا هاد المقيلات، غتهزيها غتصدمي في حياتك. وحيدي عليا موني هزه، ثقيل. شتي كي دايرة؟ حيدي عليا دي مقيله ياخذوها ولاد ولادك. شوفي لي هادي، اي هاي اي هما غاليين شوية، 1150 ليرة. هذيك 669 ليرة. هذه تقريبا ب 600 200 وشي حاجة. يا شي 300 درهم. ولكن اختي راهم ناس. شوفوا هذا، هادو الشاي كيشربوا هنا الشاي هذا. هاي السلام عليكم. هادو ها هي 75 ليرة، زوينة ناخذوهم معلقات فنين. 75 ليرة هذا ولا سعر القطعة. 75 هذه. ايه قطعة. قطعه بهذا؟ لا واحدة. واحدة ب 75. 12 قطعة درزن 900. ب 900، 12 قطعه ب 6 او 12 درزن او نص درزن. فهمتك، هي 6 هي 12. زينة كبيرة ولا صغيرة؟ ولكن راه غير فنين وسحب ليا الثمن ناخذهم كيحمقوا. شوفوا ميناتهم تيحمقوا. عندك يسحب لك الفنجان، راه فنجان راه ماشي، ميناتهم فنين. شوفي ولكن هادو ما عرفتش غاليين حيت واقيلا حيت بازار. بغيت واحد فوق واحد، بغيت بحال هذا ولكن يكون ديال البديع، فهمتي؟ المهم الماعن ديالهم راه ماعن، ها باش نقول لكم اللي كاين، ولكن ما عرفتش جاوني غاليين واقيلا حيت كلهم عرب سوريين. اجي نشوفوا مثلا هاد التريكويات، اجي نشوفوا مثلا شحال. لا كانوا هادو غاليين، هادو عقلت لهم انايا 300 ليرة. فنين ناصف، هانتي شوفي فنين. بغيت ناخذ من هنا الكادويات، كاين بزاف ديال الموديلات هانتي زوينين. نتبقى بحال هكا. زوينين. هاد المحل هذا فيه غير هادشي، فيه بحال هكا اسطنبول. ضروري غناخذ هكا البنات اختي ال souvenir. شوفوا محل كبير تبارك الله. هاد الباب هنا عندهم هادشي ديالهم ربحتو فنه هنا. وجيت اختي خديت manteau. شحال تنمرتو عليا وشحال شبعتو فيا معيور. واش عندك غير داك الجاكيط؟ اختي داك الجاكيطه سخونة عندي في الدار ما جبتهمش، فهمتوا؟ حيت ملي كنا جايين ال bagage ديالنا غير 10 كيلو 10 كيلو، جبت غير داك الجاكيطه صافي اختي. ودابا اختي خديت واحد ال manteau، الا قلت لكم الثمن في الاخر غتصدموا والله العظيم. الا الحوايج عندهم رخاصين. واحد ال commentaire كتبت لي البارح، ولكن انا عرفت داك ال commentaire ديال من، قالت لي كطيحي السوق على البيع والشراء. اختي راه ما طيحت لا السوق على البيع، ما قلت حتى شي حاجه، انا فقط اللي شريتها كنشارك معكم الثمن. فعلا ممكن وقيلا بالجملة ما نعرف، المهم فعلا الاثمنه زعما الصراحة زوينه، السكن رخاص، حويجات رخاص. المهم خديت واحد ال manteau غزال، ولكن حتى الغدا وتنتظر مفاجاة حتى الغدا باذن الله وتشوفوني. خديت واحد ال manteau فن من عندهم، واخا شوية ماشي غالي، لا لا لا، خديته ب 300 درهم، 300 درهم، ولكن راه manteau راه في المغرب راه كيدير 1000 درهم. باش نقول لكم manteau وصنع في تركيا، يعني تركيا الثوب ديالو واعر. وخديت من داك السوق جوج بيجامات لماما مسكينه الله يحفظها ليا يا ربي. ومن بعد مشيت ناخذ اللبنة ال sac وصاتني، وتخيلوا درت لي appel vidéo وما كانتش حله، ولكن انا لبنى بنت خالتي كنعرف الذوق ديالها، ذوقها بحال ذوقي كنعرف. شوفوا لي السكان، تخيلوا معايا بشحال هذا، 3400 ريال، 170 درهم. ولكن خصكم تشوفوا الجودة ديالو والجلد ديالو كيف دايرة. عرفتوا الجلد ديالو او داك الصغير اللي هزيت انايا دابا نوريكم خديتو كيسطي، هذاك 150 درهم. وهنايا شوفوا السكان ديال ال copie اللي كناخذوهم في المغرب مثلا، ولا هذا ب 500 درهم ولا مثلا 400 درهم، هنا داير ليهم 250 درهم. ولكن راه السكان شوفي هذا مايكل كورس 250 درهم. شوفي هذوك في الانواع والاشكال، وشوفوا راه ماشي داكشي العيان، راه الجودة وال qualité عرفتوا، والجلد نيت نيت. انا خديت داك الصغيور ب 150 درهم، عرفتوا كي داير كيحمق فن هذاك الصغيور. شوفوا فراسكم هذا الفيديو تخربق ليا مع وقيله الله اعلم. المهم لقيتوني شفتوني لابسه قبل من هذا المقطع، عرفوا تخربق ليا المقاطع. المهم عنده سويكات كيسطو، عرفتي جيت انا تلفت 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 والله العظيم. المهم اختي الحبيبة كملت معاك الفيديو حتى الصباح. هاد l'hôtel هذا صافي غادي نحيدو منه، نجمع حويجاتي وال chambre وداكشي وغادي نمشي. صراحة ما سخيتش بهاد البيت وما سخيتش بهاد البالكو هذا، عرفتو كنفطرو فيه كل صباح، ما سخيتش به والله الا. ايوا صافي هادشي اللي كان. بغيت نوريكم البارح خديت لبنى بنت خالتي هاد السويك، خديت للدراري، خديت السبرديلات جوج جوج سبرديلات الوليدات جالي مازال ما خديتش لها. هادي شنو هي؟ كنقلب عليها. هادي عطاني التليفون عمر. قلت لكم خديت للدراري السبرديلات، ها نتوما. هادي اديداس، شوفوا هادي فنه خفيفه، هاد اللوين هذا زوين. هادي بيما، انوار تتعجبو، لا انوار تتعجبو هادي لاكوست، لا هادي. المهم ما عرفتش فين هي، تخرقوا لي الكرتونات. هادي كتعجبو انوار، هادي خدينا ليه. هادي اكرم خدينا ليه هادي بيما، تا هو تتعجبو هاد الماركة هادي شتي. وهاد السبرديلات هي زوينه. المهم خديت لهم سبرديلات باقي نزيدهم ان شاء الله شي حاجه. كنجمع حويجاتي هادو خديتهم البارح من هذاك المحل، هانتوما. صافي يلا كملي معايا اختي فيديو. عرفتو غادي تصدموا حيت حنا اول مرة غناكلوا الشاورما، كل مرة كناكلوا شي حاجه، دابا اول مرة غناكلوا الشاورما التركية، حيت هي الشاورما اصل ديالها تركي ياك ولا باقي سوريا؟ تركيا. تركي تركي من 80. باكيطه هذه الكماله ديالها، بغيت نوريها لكم باش تشوفوها قداش تبارك الله والصلاة عندي. جوج كبار. والزيادة باكيطه الشا كطيح باكيطه ما مستحيل تقدري تكمليها. المهم هنا جلسنا قدام هذا الجامع الغزال الفن هذا تقسيم، داك النهار فطرنا تما فداك الشوكة زوين، عندهم الفطور في الصباح، عندهم واحد اللعيبات معمرين بالكفته والفرماج، المهم زوينين. المهم ها حنا اختي والدنيا باقا عامرة، دابا راه 10 ديال الليل هنا ولكن باقا الدنيا عامرة. يلا اشهد ان محمدا رسول الله. احسن اذان كنسمعوا في هذا الجامع، راه خصكم تسمعوا الصوت مباشره. اشهد ان محمدا رسول الله. غنمشيو نركبوا في واحد القطار، بلاتي نوري لكم غير سالينا هنايا تقسيم. قدام الترامواي. شوفوا نوريكم بالليل الدنيا كي دايره. المهم هو هذا، هو هذا كيبانش ليكم ياك؟ المهم هو هذا، ما عرفتش كيبان ولا لا. ها هو. ها هو غيوقف تما، غيشدوا لنا بلاصه. يلا يلا نجريو، جري جري جري، يلا جري معايا اختي، جري. زيد منير، كتجي تلقي راسك. وقف، اجي اجي البوليس الشعير. ها هو منير، ها هذا اللي غنركبوا فيها البنات. كنوريكم الاجواء كي دايره، ها شوف زوينه. ها هو غنركبوا فيه، هذا غيدورنا. وقيلا دخل لا بحال صافي. عرفتي كنسا كندخل في موضوع وكنخرج في موضوع. قلتوا لي واعرين الفيديوهات ديالك، انا في السفر استمتعنا معاك بزاف، وشي حوايج وريتهم لينا الناس اللي ساكنين في تركيا ما يعني اليوتيوبرزات ما وراهمش لينا. والله العظيم راه كنبقاو نقلبوا، وراه قلت لكم البارح راه عندنا ناس اللي هنا كنتلاقاو معاهم هكا مره مره، ولا كيصيفطنا localisation فين نمشيو. يعني تبارك الله راه تقريبا درنا اسطنبول كامله، مشينا صوفيا. قول لي منير فكرني، احمد سلطان احمد، غير ما صورتش ليكم ايا صوفيا. البنات بغيت نوريكم اللبس الحقيقي ديال التواركه، هذا هو اللبس الحقيقي ديالهم. هما كيلبسوا بزاف، عندك كيكون التصوير من هنا تنسولها ما نعرف، تيكون بحال هكا هادشي المزخرف، موسيقى الموسيقى. ها انتم بحال اش كتجي ها اللبيسه، حيت الموسيقى لداخل. ها انتم شفتوها راه هي هذيك. المهم هذا هو اللبس الحقيقي ديال التواركه، تيكون هكا فيهم هاد الورد وداك الشيء هكا، شفتوا؟ انو لولو هو اللي هو هذا، هو مصر. كورنيش فين كلينا الحوت. فين كلينا، مشينا للسلطان احمد، غير ما صورتش لكم حيت جاني ماشي شي حاجه اللي محمسه. المهم شي حاجه بحال جريده كبيره وداك الشيء كامل. مشينا لصوفيا، دخلنا ليها لداك الجامع، دخلنا الصراحه غير هو المهم بانوا لي العيالات كيصليو والرجال كيشوفوا. المهم كبير هو تبارك الله، واحد الصوت كيزعزع. المهم كيصوروا الناس، انا ما قدرتش نصور لداخل في الجامع، احترمته صافي. المهم هنا واحد هنا في تركيا معروفه عندهم المحلات ديال الحلاوي، ولكن راه غاليه عندهم، راه كاينه الحلوه اللي دايره حتى 2000 درهم للكيلو، غتصدمي، مغربيه كنهضر عليك. وكاينه 1000 درهم، كاينه 1500 درهم، عندهم الحلاوي غاليين وعندهم اشكال. شتو كيف دايرين. ها حنا جينا اختي لهادي غلاطه معروفه، ولكن راه حدا غلاطه، حدا غلاطه حدا غلاطه كاينه السلطه، السلطه بالعنب عاليه الصراحه. المهم الا بغيتي تشوفيها صافي. المهم هنا كاينين الذره، هادي عندهم واحد اللعيبه هادي وصافي، الناس كتلقايهم كبيره، وصافي الناس كتلقايهم هنا بزاف. هنا باش كيعمر تيرجع منير، ها هو داك التران لا. وهنا القهاوي، ومشينا لواحد القهوه اللي مثلوا فيها الفيلم التركي ديال الحب الاعمى. تعقلوا لهذاك الفيلم؟ هذاك الفيلم كان كلشي كيتفرج فيه، الحب الاعمى. جينا لهاد القهوه، انت ماشي كلشي عارفه، mais كتطلعي لداك، قول لي داك البرج سميتو داك، عندك غلاطه كالي واقيلا، غلاطة. شي حاجه غلاطه هذاك، مع واحد الزنيقه اللور كاين هذيك القهوه. ها هي هاد القهوه اللي فينا هنا مثلوا فيها هذاك واحد اللقطه من واحد الفيلم، راه دايره تصويرته، كنكتب ليها في الطبله واحد الحاجه وبقات هذاك الكتابه ديالو بالتركيه بقات. المهم معروفه، جينا ليها عرفتو زوينه صغيره فينا، غير هو هاد الحلوه هادي. قول لي مني سميتها، اسمحوا لي الله يعطيكم الستر. سان كريستال، الحلوه سان سيباستيان، سان سيباستيان، ماشي الكريستال كيتفرج سان سيباستيان. هاد القهوه اللي دايرين عليها ضجه، واو لا جيتي حلوه عاديه بحال cheese، بحال تشيز كيك بالجبن، بحال عادي يعني ماشي شي حاجه، دايره 120 درهم اختي، و 120 درهم. وعاد زاد علينا داك الجلسه اللي جلسنا وداك اتاي، يقول لي خلصنا واحد 150 درهم جلسنا، ولكن القهوه زوينه ماشي مشكل. عرفتي دايرين واحد الضجه هاد الحلوه خصك تاكليها، شوفي شي حاجه عاديه بحال تشيز كيك بالجبن. المهم انا راه كنحاول اي حاجة درتها ولا اي معلومة عرفتها ولا شي حاجة نوريها لكم. دخلنا لهاد الدروبه كلهم فليناهم، راه شي حوايج انا والله لا الناس اللي ساكنين راه ما تعرفوهمش. قلبنا هي بس زوينة، الامان الامان، ما كاينش اللي يهضر معاك بصفة نهائية. اختي انا بقيت جالسة خدينا غير وحيده، انا قلت لكم اي حاجة كناخذ انا ومونيا وحيده وصندوقوها، اللي عجبتنا نعاودو نزيدو. تنتمنى يا ربي الفيديو ديال اليوم يعجبكم. تهلاو ليا براسكم، مع السلامة.